هاد البنت تعداو عليها. دابا الا مشات دعات فراه هي بينها وبين الشركة ورقه facture ديال شريت produit من عند هاد الشركة باش نبيعو. وقانونيا لا المحكمة لا المحاميين لا وكيل جلاله الملك كلشي كيشوف هذيك الورقة. انت هذا المبلغ اختي راك خديتي في المقابل ديالو منتوج، واخا تقول ما خديتش خديتيه، لان هذيك la facture اللي خديتي النهار الاول هي ما تثبت انك خديتي منتوج في مقابل المبلغ اللي انت دخلتي به كموزعه. يلا شنو غادي نعطيوك؟ يلا دابا اشنو غادي نعطيوك قانونيا؟ اشنو غادي تاخدي؟ ويجبدوا لك هذيك الورقة ديالك ويقراوها لك قدامك ويقول لك سيري لداركم. راه ما بغيناش الناس يتواجهوا يتصطدموا بهذا الواقع. راه ما بغيناش الناس يتواجهوا يتصطدموا بهذا الواقع. راه ما بغيناش الناس يتواجهوا يتصطدموا بهذا الواقع. راه ما بغيناش الناس ديالنا يتصطدموا بهذا الواقع يا اخوان. راه انت خديتي منتوجه مولاي، واخا تقولوا حنا ماشي طباله وحنا ماشي غياطه وحنا ماشي لحاسين كابه، حنا بحالنا بحالكم موزعين وعند حاطين فليساتنا خدينا بهم منتوج وكنبيعوا وبراسنا مرفوع وكنوريو ديالنا الطريقة ديال البيع، وهذا هو الاهم. واخا تبلبل حتى تعيا ما تبلبل، يجبدوا لك ورقتك اللي خديتيها في المقابل ديال النهار اللي دخلتي بداك المبلغ ديالك كموزع. سالينا. والاغلبيه ديال هادو اللي كيهضروا راه عندهم العقود ديال التوزيع في الشركة موقعين بلا راه ما موزعين، وحتى ولو انك ما موقعيش فراه انت خديتي فاكتوره في مقابل ديال المبلغ اللي دخلتي به كموزع. يلا شوف شكون اللي غادي يعطيك. والقانون لا يحمي الاغبياء، والقانون لا يحمي الاغبياء، والقانون لا يحمي الاغبياء، والقانون لا يحمي الاغبياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. معكم اسامة الزعيم. مسألة les packs ديال l'achat privilège كلشي غادي ياخذهم، راه الناس ديال 2015 كلهم خداو، حتى اللي ما خداوش راه سلعتهم كاينه، راه ما توصلوش مع ال support. مسألة 2016 راه جات مسألة مع الحجز، وجات مع التغيير اللي كان ديال les packs ديال l'achat privilège، la gamme اللي غتكون جديدة. فالشركة ما قالتش انها ما غاديش السلعة، لا، هاد المسألة ما كايناش، وكل واحد غادي ياخذ سلعته. الشركة ما قالتش انها ما غاديش السلعة، لا، هاد المسألة ما كايناش، وكل واحد غادي ياخذ سلعته. الشركة ما قالتش أنها ما غاديش السلعة، لا، هاد المسألة ما كايناش، وكل واحد غادي ياخذ سلعته. الشركة ما قالتش أنها ما غاديش السلعة، لا، هاد المسألة ما كايناش، وكل واحد غادي ياخذ سلعته. فعلاش كنحاولوا نبداو نثيروا الفتنة؟ راه المسألة راه ما غاديش نسكتوا على هذا الشيء هذا. لورن اللي عطيناها وقتنا وضحينا بأغلى ما نملك على ودها وخرجنا للشارع، واكثر من هذا شدينا حنا الميغافون وعرضنا راسنا يعني غامرنا بشل الحوايج. ممكن كنا نقدروا نغامروا حتى بالحرية ديالنا من اجل زكريا.